لا انا بصورة. ايه شوف شوف. Made in Homs. Homs ها؟ السرقة المشي العقيد. يلا شوي. لك ايه شيلوا البسمار. افتح افتح يا سمسم. شيل شو. شفت؟ هاي مشان الرشاش ها؟ هذا شو؟ هاي مشان البيكاشيه ها؟ السلام عليك. في رمل ها؟ إيه ليه معبان ورمل ليه؟ على اساس انه معبان فوق بحر حتى كمان ضوء وضوايا ودني. هاي مش شوي انترفون. كم فتحة مشان الروسيات؟ واحدة، اثنتين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. مو 10؟ عمل ايه؟ مقاعد نظامية. هاي وين صنعوا بحمص؟ فيها شايف فيها؟ شايف الوضع؟ ما حد اشرح لي اشرح لي شو شايف؟ طلقة تحت الطلقة. وين؟ هاي هاي شو اسمه لخزانات الهواء مشان اذا انضرب ما يروح يطلع. هو؟ عرب ام اسرى ليه؟ حديد. تعال تعال افرجيك بس هون، شايف هاي؟ حاطين لها سياج حديد يعني جوات كوشوك. يعني طلقة RPG بتأثر فيها. هيك وهي حديدها على فكرة. إيه. وين في طلقة؟ في طلقة هون هون. ليه؟ شفتها؟ مأثرة ولو. 10 مني. خليك واقفة مش ما اشوف من عقلي. دير بالك يوقع ولو. لؤي معي. لؤي نزله. صور صور مقطع فيديو ثاني. في فيديو في فيديو قالوا هيك على الداير من دارة، صورته من جوا كله هلا بدينا دورة دورة على داير من دارة. شيل يا فادي. بعده بعده. حمص اخر شيء حمص. هلا اخر شيء بدنا نكرر الصورة هيك. اه العرب كده. خليك لك حتى بعد قال يا رب احمي. هذا بعد الشك بيسحب هيك حبس ده. مين في جوا؟ كمان تصحيح هذا؟ رجع رجع شوي سبيع. عملك عملك شوي بس تعدي الخامس تطش لهون بترد ترجع المحلات. العاشر والتاسع مع بعض. ال 14 وال 13 مع بعض، 16 وال 15 مع بعض. مع بعض. قد ايه في السرعة هذا؟ 16 غيار. 16 غيار؟ قد ايه سرعته؟ سرعته 140. وبيمشي 140؟ طبعا اول وثاني ما بنمشي، بطيئات زيادة. عمل كله نظام. هي بس انه للطلوع، بس هي للطلوع. للطلوع اول ثاني للطلوع. هي هي. لا كمان اذا بدك تريح على فوق كيف الورق. احكي له احكي له انت. الو مع تسدد على مسدني على غرب. لك وين يا والله لكم. صح. يا غرام حرب. شايف وحديد كمان. ليك مكيفات. ولا مش حدا داخلها على البلد حتى سنة.